يا اخوانا جتني فكرة وحابة اشارككم اياها، ودي اشوف اذا انتوا تتفقوا معي او لا. هسه هم ليش ما يسووا عيد للاكل؟ مثلا على سبيل المثال يحددوا يوم بالسنة ويسموه عيد الاكل، وكل شخص فينا يروح للمطعم اللي هو يحبه ويطلب الاكل اللي هو وده اياه وبالكميات اللي وده اياها، واخر شي ببلاش، يعني ما نحاسب. ياكل يعبي بطنه لحد ما يشبع. فكرة حلوة صح ولا صح؟ بدل ما يسووا لنا عيد الحب اللي اولا هو حرام، وثاني اشي كله قلة ادب وكلام فاضي ما منه فايدة. يسووا لنا عيد للاكل، خلينا ناكل بلا حب وغراميات كذابة.